حلوة الطورنو ولا حلوة الطابع. هو قاطو اقتصادي وجاف يصلح لكل المناسبات. كما كنتم تلاحظوا مقرمش من برا وطري من الداخل. هي وصفة اقتصادية وتقليدية ما زدت عليها حتى إضافات جديدة. بسم الله. نبدأ بالكاس تاع السكر هو الأول، رايح نضيف له البيض، زدت 2 تاع la vanille، نضيف الزيت ولا كاس الزيت على شكل خيط. للمكونات السائلة مع ذوبان السكر و la vanille نزيد مبشور الليمون وهذا نص كاس الحليب، نزيد قرصة الملح بتعدل لي حلاوة الحلوى هذه ولا القاطو، نزيد كاس النشا، نشا الذرة ولا المايزينا، نضيف الكاس الأول والكاس الثاني كذلك نضيف معهم la levure. جربوها وردوا لي الخبر. سلام.